بطاطا حلوة. أقف بجانب شاب هيبستر. لحيته الشقراء تذكرني بالبطاطا الحمراء، خصوصاً الطازجة المتربة التي لطالما قامت أمي بشيها، لا ترى آثار دم أو تدين، مجرد لحية جميلة مثل إكسسوار. ربما ترى بقلبك المتردد آثار أيدي نساء وقبلات خشنة، بينما يسير الباص في الطرقات المضيئة أشعر بالغبطة لأنني أعيش في مكان مختلف عن طبيعة العالم، معتم وبارد لكنه متحضر ومسالم جدا. السلام أهم من الضياء بكثير. لقد عشت حروبا عديدة، كانت أيامها دافئة ومشمسة، لكن رعب القبائل والقنابل دمر كل الجمال. هنا السلام في البرد والعتمة أفضل من دفء بلادي. I came to Sweden 3 years ago, and it's a long story. I met a Swedish guy who's and we live together now. So 4 years ago, actually, we met in Sweden, and then we decided to move to live together. And that was the main reason to move to live in Sweden. So basically for love. And now it escalated and it became very good for life and for everything, to live and to know more about the world. Since I came from a small city which called Gaza, I think you heard about it. Yeah. So it was, you can imagine, I came from very, very tiny city to Stockholm or to Sweden, and it was like an explosion. بلاد مملة. هذه البلاد مملة جدا. لا حروب، لا مشاجرات بين الجيران، لا باع يزعقون، ولا عمال بناء يصيحون على بعضهم بعضا. بلاد وحيدة، لا أطفال يلعبون في الشوارع، لا رجال يتصيدون نساء الحي، لا آباء يجلسون على عتبات البيوت. بلاد باردة، يأتي الشتاء بسرعة، ومع ذلك يغيرون التوقيت الصيفي، يرتدون العتمة، وكثيرا ما يسافرون إلى الشمس هنالك حيث بلادنا الدافئة والبعيدة جدا. هذه البلاد تخرط العاطلين عن العمل، قاسية وصادقة لأن حبالها طويلة، ولأن مدنها تتسع للهروب البائس. بلاد نحلم بها كثيرا، نسعى للسفر إليها دائما لأجل الحب والحرية والحياة. بالرغم من ذلك، كم نحن غرباء وطيبون، سرعان ما تهزمنا رؤوس البيوت القرمطية وتصيبنا الحرية بالإحباط. هذه البلاد ليست مثل مغامرات نيلز، لا تشبه بيبي، ليتها حقيقية مثل حبنا لبلادنا الحزينة.
finished.